السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة دلتا انفو. اليوم ان شاء الله غنشوفو travaux pratiques numéro 2, créer une base de données, créer une table et utiliser l'assistant liste de choix. هذا هو travaux pratiques numéro 2. أول سؤال: créer une base de données école. Démarrer tous les programmes Microsoft Office, Microsoft Office Access 2007, base de données vide, le nom du fichier, le nom de la base de données, école. Après, cliquez sur le bouton créer. كما كتلاحظوا هي سميت لا باز دو دوني ايكول. هاد لا باز دو دوني ايكول كتكون من لا طابل اليف، لا طابل ماتيير و لا طابل نوت. غنكريو اول طابل اللي هي لا طابل اليف. هاد لا طابل اليف فيها مجموعه من لي شون: كود اليف، نون اليف، دات نيسونس، سيكسيون اليف، ادريس élève et ville. Pour créer la table élève, cliquez sur la créer table, enregistrer la table le nom élève. OK. من بعد fermer la table. بالنسبة les champs اللي عندنا في la table élève, cliquez droit على la table élève, mode création, وهنا كنكتب les champs اللي عندنا في لا طابل اليف. غنكتب اول شون كود اليف، عندنا لو نون اليف، دات نيسونس، سيكسيون اليف، adresse ou le ville. بالنسبة les types de données: code élève, le type texte, le nom texte, la date naissance, le type date heure, section élève texte, l'adresse texte et ville texte. بالنسبة للسؤال جوج: créer la table élève. حنا كريناها. À définir le champ code élève comme clé primaire de la table. On a sélectionner le code élève ou من بعد cliquer la clé primaire. بالنسبة للسؤال جوج B: le contenu de champ nom élève doit être converti en majuscule. cliquer على le champ nom élève ou في الفورما غنديرو رمز أكبر. سؤال جوج C: section 2 l'élève est choisi par mes programmations bureautique secrétariat. هذا هو السؤال اللي متعلق بليست دو شوا. الجواب ديال هذا السؤال كنكليكي على لو شون section élève. في لو تيب دو دوني كنختارو assistant liste de choix. من بعد كنختارو نقطة الثانية je taperai les valeurs souhaitées. كليكي على بوطون suivant وهنا كنكتبو les informations اللي عطاونا: programmation, informatique, bureautique, شنو عطاونا و secrétariat. كليك بوطون suivant et terminé. هذا هو الجواب ديال السؤال جوج سي. من بعد ما جاوبنا على الاسئله اللي متعلقه بالسؤال رقم جوج غنونجستري لا طابل ومن بعد غندخلو لي زانفورماسيون. كليك دروا اوفرير لا طابل، غنطابي مثلا 11 لو نون قالي، لا دات نيسونس
سيكسيون كما كتلاحظوا هنا في سيكسيون اليف عطاونا هاد الاختيارات اللي صوبنا في اسيستون ليست دو شوا. مثلا البقالي كيقرا بيروتيك لادريس مثلا 3 رو السلام فيل فاس. كود اليف تاني صنهاجي مثلا عنده لا دات نيسونس خالق في لا دات نيسونس 2000. بالنسبه للبرونش كيقرا مثلا البرونش بروغراماسيون 6 رو الوفا ساكن باغ اكزومبل في كازا. بحال هكا كندخلو لي زانفورماسيون باج 4 جوج 2001 البرونش بروغراماسيون مثلا 12 رو امل غابة par exemple. Code élève 20 الوردي 1992 البرانش secrétariat 2 rue فتح الفيل فاس. هادو هما لي دوني اللي عمرت في لاطابل اليف. من بعد كنفيرمي لاطابل. من بعد ما كرينا لاطابل اليف غندوزو نكريو لاطابل ماتيير. لاطابل ماتيير فيها مجموعه من لي شون ريفيرونس ماتيير ليبيلي ماتيير سيكسيون اليف والكوافيسيون. كليكي على كريي table, enregistrer la table le nom matière. OK. Enregistrer la table ومن بعد كنفيرمي. بالنسبه لي شون اللي عندنا في لا طابل ماتيير كليك دغوا على لا طابل ماتيير مود كرياسيون. اول شون اللي هو الريفيرونس عندنا ليبيلي سيكسيون والكوافيسيون. بالنسبه لي تيب دو دوني عندنا الريفيرونس تكست ليبيلي ماتيير تكست سيكسيون élève liste de choix et le coefficient numérique. قلنا الريفيرونس تكست ليبيلي تكست سيكسيون تكست والكوافيسيون نيميريك. ومن بعد كنونجستريو لا طابل. سؤال 3 définir le champ référence matière comme clé primaire de la table. كنسيليكسيوني لو شون ريفيرونس وكنكليكي على الكلي primaire. بالنسبة للسؤال الثاني le contenu de champ labellé matière doit être converti en minuscule. كنكليكي على لو شون ليبيلي وفي الفورما كنديرو الرمز ديال الاصغر. سؤال 3 سي section de l'élève est choisie parmi programmation bureautique secrétariat. هاد السؤال خاص بالليست دو شوا بحال السؤال اللي كان من قبل في لا طابل élève. غنكليكي على لو شون section type de données assistant liste de choix. غنختار النقطة الثانية جو تابيغي لي فالور سويتي سويفون. هنا غنكتبو لي زانفورماسيون اللي طالبين منا programmation bureautique ou secrétariat. Suivant, terminé. من بعد ما جاوبنا على الكيستيون نيميرو 3 غنونجستري لا طابل ماتيير وغندخلو لي زانفورماسيون. كليك دغوا على لا طابل ماتيير اوفرير وهنا غنكتبو لي زانفورماسيون اللي متعلقه بلا طابل ماتيير. باغ اكزومبل ريفيرونس 1 ليبيلي باغ اكزومبل ليسكيول سيكسيون بروغراماسيون والمعامل 4 numéro 2
par exemple Word, bureautique, معامل 2. Numéro 3, référence. Matière, par exemple Excel. Section bureautique, معامل 4. وغنكونوا دخلنا لي زانفورماسيون اللي متعلقه بلا طابل ماتيير enregistré. دابا غندوزو نكريو لا طابل نوت. لا طابل نوت فيها 3 ديال لي شون كود élève, الريفيرونس والنوت. pour créer la table note كنكليكي على créer table, كنenregistrer la table بلو نو note. ok, كنenregistrer la table, كنكليكي دغوا على la table note مود création باش ندخلو لي شون. اول شون كود élève, référence matière ou le champ note. بالنسبه لي تيب دو دوني كما كتلاحظوا ان الكود élève والريفيرونس ماتيير عندنا ليست لو تيب ليست دو شوا. كنكليكي على لو شون كود élève في تيب دو دوني اسيستون ليست دو شوا. هنايا عندنا جوج ديال النقط، غنختاروا النقطه الاولى. علاش؟ لاننا غنجيبوا واحد المعلومات من لا طابل élève، لان الكود élève كيتواجد في لا طابل élève. suivant غنختاروا لا طابل élève suivant. عندنا هنايا كما كتلاحظوا عندنا مجموعه من لي شون اللي متعلقه بلا طابل élève. هنا غنختاروا فقط الكود élève. suivant suivant هادو هما المعلومات اللي عندنا مطابيه في لا طابل élève. suivant terminé. oui بنفس الطريقه الريفيرونس ماتيير اسيستون ليست دو شوا. نختاروا النقطه الاولى suivant، غنختاروا لا طابل ماتيير لان هي اللي كتواجد فيها الريفيرونس ماتيير. suivant هنا عندنا مجموعه من لي شون اللي كتواجد في لا طابل ماتيير، غنختاروا فقط لو شون ريفيرونس. suivant suivant هالمعلومات اللي كتواجد في لا طابل ماتيير بالنسبه لو شون ريفيرونس. suivant terminé enregistré. بالنسبه لو شون نوت عندنا لو تيب نيميريك. لو تيب نيميريك. بالنسبه للسؤال 4 كري لا طابل نوت كريناها صوبنا لي تيب دو دوني. définir le champ référence matière comme clé primaire et le champ code élève comme clé primaire. Qu'on sélectionne les deux champs. Après qu'on clique là la clé primaire. Clic droit ouvrir. كما كتلاحظوا ها ليست دو شوا. إلا فتحنا لا طابل élève نفس لي زانفورماسيون اللي عندنا في الكود élève نفسها اللي كتواجد عندنا في ليست دو شوا في لا طابل نوت. كذلك بالنسبه لا طابل ماتيير الريفيرونس عندنا 1 2 3 نفس الشيء بالنسبه لا طابل نوت في لو تيب ريفيرونس عندنا 1 2 3. اذا الهدف من هاد ليست دو شوا عوض ما نبقى نفتح لا طابل élève ونشوف هنا الكود 11 باش يمكن لي نعطيه لا نوت، كنديرو ليست دو شوا كنجيبو المعلومات اللي عندنا هنايا في لا طابل élève نفسها كتكون متواجده عندنا في لا طابل نوت، وكتجينا سهله اننا ندخلو لي زانفورماسيون مثلا 11. كذلك بالنسبه للماتيير عوض ما نبقاو نشوف هنا لو ريفيرونس وعاد نجي لا طابل نوت ونكتب هنا نيميرو 1 باش يمكن نعطي لا نوت، كنديروا هاد ليست دو شوا اللي كتسهل علينا العمليه باش كندخلوا لي زانفورماسيون. مثلا هنايا الان نعطي مثلا لا نوت 14 كود élève 14 غنعطيو الريفيرونس 2 ونعطيو مثلا لا نوت
11. من بعد ما درنا ليست دو شوا غنونغيستري لا طابل وغنصوبو لا غولاسيون outil de la base de données relation. كما كتلاحظوا ها لي طابل اللي عندنا في لا باز دو دوني ايكول، لا طابل élève، لا طابل نوت ou la table matière. Clique droit, modifier. Après qu'on applique l'intégrité référentielle. OK. Clique droit, modifier, appliquer l'intégrité référentielle. OK. هنا غنكونوا صوبنا la relation ما بين les tables. Enregistrer. من بعد ما سالينا travaux pratiques numéro 2 غنenregistrer l'exercice. كنتمنى تكونوا استفدتوا من travaux pratiques numéro 2. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنشوفوا الغوكيت.